الاخوان، لا كتقطع لكم البيتزا واخا ديروا فيها نفس المقادير. خصكم تشوفوا درجه الحرارة ديال النيفيلا ديالكم شحال راها واصله. هذه واحد. الحاجة الثانيه، كيفاش كتدلكوا pâte بيتزا ديالكم قبل التقطاع. دابا هي البيتزا عندنا هكا، هاي. راه ساهله، كتجبد هنا من الوسط كتضرب كتقلب، كتجبد هنا من الوسط كتضرب كتقلب، كتبقى دير ديك الدائره. الا ما كتعرفش هاد الطريقة هذه، ما تبقاش تقلد شي ناس ما كتعرفهمش ولا شي حاجة ما عرفتش. كتجبد من لهنا كتضرب هكا بحال اللي كتصايبوا المسمن في الدار، كتجمعوها هنايا كاملة. une fois كتجمعوها هكا، كتبقى دير واحد حركة مدورة. ها هي، شوف دابا راها ملسه. من بعد كتقطعوها، هادي واحد. والحاجة الثانيه، ملي كتقطعوها خصكم كيفاش كتعرفوا تكوروا. تهلاو.